الدرجات العلى لولدك لك. كل حي سيموت، كل حي سيموت. عمرت قبور وقد خلت بيوت، ولا تجعلها حفرة من حفر النار. اللهم كان محسنا فزد في إحسانه، واغفر لموتى المسلمين أجمعين، واغفر لموتى المسلمين أجمعين الذين دي l'histoire c'est que كي حكموه et tout ça écoute جوز عند le juge et tout، ومن بعد كان l'avocat تاعو بن تومي الله يرحمه، انا de plusieurs مجاهدين parmi هو، قال له شوف، قال له لو كان يحكموا عليا condamné à mort بالك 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 demander la grâce. بن تومي lui a répondu، قال له كيفاش؟ قال له c'est un droit. قال له je peux pas concevoir un ennemi que je combats, je lui demande la grâce. قال له ما تخش في بالي هذه. قال له s'il faut aller à la guillotine نروح la guillotine. كامل فقدناه، كامل ولادو، حنا كامل ولاد بلوزداد. معناتها ما كاش في اللي في وليد بيكور ما يعرفوش، puisque انسان بسيط، انسان متواضع، محبوب، يحبوه كاع الغاشي، صغار وكبار. واش نقول لك، حنا فقدنا رمز من رموز الجزائر. إنا لله وإنا إليه راجعون. C'est une perte, c'est une claque. خدم للدنيا وخدم للآخرة.